السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، رجعنا لكم بشرح جديد وتطبيق جديد. اليوم غادي نشارك معكم تطبيق من التطبيقات ديال فرجة. التطبيق ديال اليوم تطبيق مميز، تطبيق اللي غادي يشتغل معك بسلاسة، ما غاديش تلقى مشكل ديال التقطعات بحال اللي كاين في بزاف ديال التطبيقات، لأن التطبيق اللي غادي نشارك معكم اليوم فراه كيشتغل على جميع الجودات. يعني حتى الناس اللي عندهم الانترنت ضعيف، فالتطبيق ديال اليوم غادي يشتغل معك بسلاسة، ما غاديش تلقى مشكل ديال التقطعات بحال اللي كاين في بزاف ديال التطبيقات. التطبيق ديال اليوم مكتبة ضخمة، غادي تلقى فيها اي حاجة ساليتي عليها غادي تلقاها في هذا التطبيق. تطبيق متكامل، التطبيق اللي غادي يشتغل معك على تلفاز اندرويد والجهاز ديال تي في بوكس. وكذلك بالنسبة للإخوة اللي كيشتغلوا بالهاتف، فالتطبيق اللي غادي نشارك معكم اليوم فراه كيشتغل كذلك على الهاتف بسلاسة. خليكم الخوت مع الفيديو، فغادي نشارك معكم الكود ديال تحميل التطبيق والطريقة ديال الاشتغال ديالو. وقبل ما نبداو الفيديو ديالنا، الا كنتي اول مره كتشاهد هذه القناه، قناه يونس تي في، ما تنساش تشترك وتفعل معك زر الجرس باش دائما تتوصل بالجديد. فراني الخوت كل نهار كنشارك معكم تطبيقات جداد، التطبيقات اللي شغاله دائما التطبيق حتى كنجربو ونتاكد بلي انه شغال، عاد كنشاركو معكم. يعني ما كنشاركش معكم التطبيقات اللي ما خداماش. فلهذا ما تنساش تشترك وتفعل معك زر الجرس ودير معك لايك للفيديو وشي تعليق اللي يكون تحفيزي باش نستمر معكم ودائما بحث لكم على تطبيقات جداد، التطبيقات اللي شغاله ونشارك معكم. المهم الخوت ما نطولش عليكم وندوزو للشرح ديالنا. بالنسبه للتطبيق ديال اليوم فغادي نتيليشارجيوه عن طريق التطبيق ديال داونلودر، التطبيق اللي كنصحكم دائما انكم تيليشارجيوه عندكم على الجهاز. التطبيق ديال داونلودر فغادي تلقاه غير في البلاي ستور ديال الجهاز. بالنسبه للاخوه اللي كيشتغلوا بالهاتف كذلك التطبيق غادي تلقاه غير في البلاي ستور. فغادي ندخلوا للتطبيق، من بعد ما غادي تدخل التطبيق فغادي تجروا شيرش او دياز، وغادي تكتب الكود ديال التطبيق اللي هو 3 0 5 0 1 7. هذا هو الكود ديال التطبيق. نعاودو نأكدو الكود. الكود هو 30 15 01 7. من بعد ما غادي تكتب الكود فغادي تضغط على هذا الزر، غادي يوجهك ديريكت للصفحة ديال تحميل التطبيق. وهنا الخوت كنساليو الفيديو ديالنا. شكرا على المشاهدة، نشوفكم الخوت فيديو جديد مع شرح جديد وتطبيقات جديد.